عليكم، كي دايرين؟ مزيانين؟ بخير؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم في فيديو جديد ديالي. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اليوم جيت نشارك معكم حلوة بدون فرن كتجي خطيرة بثلاث مكونات فقط. بقوا معايا في الفيديو تشوفوا طريقة التحضير. هاد الحلوة كتجي زوينة بزاف بزاف، كتجي معلكه وزوينه بزاف بزاف، اللي غادي يذوقها عندكم غادي تعجب. هنا انا غادي نحتاج بسكوي. هنا عندي 125 غرام تاع البسكوي، كيما كان عندكم اللي عندكم متوفر ديروه. انا كانت متوفر عندي هذا درته. هنا عندي 150 غرام ديال الكاوكاو، هنا هرمشتو كما كتشاهدوا في الفيديو، وغادي نزيد جوج مغارف كبار نتاع الكاكاو المر، وغادي نخلط هادشي مزيان كما كتشاهدوا. خلطو مزيان مزيان. هنا غادي ندير الشوكولاط تاع الدهن، غادي ندير هنايا نبقى ندير نزيد ونجمع نزيد ونجمع. المهم انا دخلت لي هنايا في المقادير ديالي 400 غرام تاع الشوكولاطه. هنايا نتوما المهم حتى يتجمع لكم، ديروا الشوكولاط حتى يتجمع لكم وحبسوا كما كتشاهدوا في الفيديو. هنا تبقاو تزيدوا شيكولا حتى يبقى يتجمع لكم الخليط ديالكم كما كتشاهدوا في الفيديو. هنايا غادي نشكل معاكم الحلوة ديالي. انا هنا درتها هكا حرابيل طويلة، صراحة كتجي لا في الشكل لا في المنظر يجي زوين بزاف. الا ما بغيتوش ديروا هاد الطريقة ديروها دوائر هكا. المهم انا درتو على هاد الطريقة، درتو حرابيل طوال. غادي نكمل الكمية كاملة هكا. انا ملي غادي نكمل الكمية ديالي غادي نديرها في الفريجيده تشد راسها واحد 15 دقيقة وندير لها الشيكولا. انا صافي كنت درتها في الفريجيده وقلعتها. هنا غادي ندير هنايا الشوكولا ديالي ذوبتها في حمام مريم كما كتشاهدوا، وغادي نبقى نديرها هكا ونخليها تستقطر شوية ونحطها في البلاطو ديالي باش تنشف لي. انا غادي نكمل الكمية كاملة هكا، ندير هكا ندير شيكولا ونخليها تستقطر ونحطها فوق البلاطو ديالي باش تنشف لي الشيكولا تنشف. هنايا من كملت الكمية كاملة عندي هنايا الكاوكاو مهرمش. هنايا درت شيكولا في الاطراف ديال الحلوة ديالي وغادي ندير فيها الكاوكاو كما كتشاهدوا. صراحة كيجي المنظر زوين وتجي حتى المذاق زوين. المهم غادي نكمل الكمية هكا كاملة، غادي ندير في الجوانب شيكولا ونغطسها في الكاوكاو. هنا صافي الحلوة ديالي وجدت. هنايا انا ما كانش عندي واحد البلاستيكه باش ندير هكا شراطي، نتوما ديروا لا كان عندكم بلاستيكه ديروا، انا ما كانش ديروا هكا بالمغرفه ولا بشي حاجة. المهم انا كملت هكا الحلوة ديالي وجدت، كتجي على هذا الشكل كما كتشاهدوا في الفيديو. الصراحة كتجي زوينة زوينة بزاف بزاف، وكتعطي كمية وفيرة تبارك الله. جربوها وردوا عليا، واللي عجبو الفيديو ديالي ما تنساوش تخليو لي واحد j'aime و commentaire تقولوا لي كي جاتكم الحلوة ديالي، وكنشكركم بزاف بزاف. واللي ما abonné ش معايا يخلي واحد ال abonné، وشكرا لكم ومع السلامة.